إذا بسم الله على بركة الله نبداو الموديل ديال ميثود اوتي دو دياغنوستيك. نشوفو اول طابلو اللي كيبين لنا ثلاثه ديال لي ميثود ديال دياغنوستيك. كاين لي ميثود اللي كيعتمدوا على الاكسبيريونس، كاين لي ميثود اللي كيعتمدوا على الكونترول اليميناتوار، وكاين دي ميثود اخرين. الوغ بوغ هاد لي ميثود غادي نحتاجو بريزونطاسيون، ماتيريال، ريسك، افونتاج et انكونفينيون. بريزونطاسيون هو الديفينيسيون ديال هاد لي ميثود. ماتيريال هو الماتيريال اللي غنحتاجو بوغ شاك ميثود. لي ريسك، واش هاد لي ميثود بثلاثه كاين فيهم دي ريسك ولا لا، سواء على الفيكول سواء على ان سبيسياليست. وملي كنقولوا سبيسياليست راه كنقصدوا ان تكنيسيان. لي زافونتاج، واش عندهم هاد لي ميثود بحالهم كلهم عندهم ميم افونتاج ولا كاين ديفيرونت افونتاج. واش عندهم دي انكونفينيون، يعني واش عندهم سلبيات ولا لا. اذا نشوفوا البريزونطاسيون ديال بروميير دياغنوستيك، سي ميثود organisation et réflexion. Méthode organisée et réfléchie permettant d'éliminer des hypothèses par des mesures et des essais afin d'identifier le, le ou les dysfonctionnements. اش كنحتاجو في هذه الميثود؟ كنحتاجو دوكيمون تكنيك، بيان سور الكتاب المانيوال تكنيك، كنحتاجو ان ستيلو، كنحتاجو ملتيمتر، كنحتاجو اباراي دو ديagnostic ابروبريي، سيتادير لاباراي دو ديagnostic راه نتوما ديجا عارفينها. بالنسبه لو ريسك، اوكان ريسك، ما كيكونش عندنا لو ريسك على هذيك لا بياس اللي كنقلبو، ما كيكونش عندنا لو ريسك على سبيسياليست. بالنسبه لافونتاج، سيستم كوني بور لا بروشين فوا. اول حاجه ملي كتمشي تخدم في واحد السيستم، يعني ملي كنهضروا على ميثود راه كنهضروا على ميثود باش نقلبوا واحد السيستم. ملي كتمشي كتبحث في واحد السيستم، اذا كيولي عندك سيستم كوني باغ لا بروشين فوا. يعني وبالاحرى في الشركه ملي كتخدم واحد الموديل وتخدم واحد السيستم في هذاك الموديل، كيولي عندك عليه واحد ليستوريك. اذا لافونتاج، كاين ان افونتاج. شنو هو البروميير افونتاج؟ سيستم كوني بور لا بروشين فوا، يعني السيستم ولا معروف بالنسبه ليا pour la prochaine fois. Le diagnostic sera encore plus court. يعني الا كان عندي سيستم عرفتو وليت عارف هذاك السيستم ديال الكليم ولا السيستم ديال مثلا الرادار دريكول ولا الالارم ولا لا بي اس يعني الفريناج، يعني لا بروشين فوا غادي يولي عندي لو ديagnostic سورا اونكور بلو كور. يولي عندي الديagnostic غادي ندير فيه واحد الوقت اللي هو وجيز على داك الوقت اللي معدينو ليا انا في السيستم. ليطا دو سيستم كومبلي اي فيريفي، يعني كنقلب ليطا ديال السيستم كامله. سو لا بيس ديفيكتوز اي كوموندي، يعني هنا حتى في لا كوموند بالنسبه للمكازا راه كنكوموندي غير هذيك لا بيس اللي خاسره. شنو هما لي زانكونفينيون؟ لي زانكونفينيون لو طون باسي بوتيتر لونغ، فاكتوراسيون دي زور. يعني هذه كنعتبروها في المرحله الاولى ولا في الدياغنوستيك الاول ان لو طون باسي كيكون لونغ، يعني تقدر الطوموبيل دير فيها واحد 3 ايام، ولكن اين فوا كتعرف هذاك السيستم راه ما كتبقاش كدير هذيك المده كامله. هذا بالنسبه للدياغنوستيك الاول اللي كيعتمد على لورغانيزاسيون، ميثود اورغانيزي ريفليشي، يعني خصك تفكر في هذاك السيستم. الميثود الثانيه، وانا بالنسبه ليا كنفضل هاد لا ميثود هذه، ميثود ديال ريفليشي، ولا كتستعمل فيها لي دوكيمون تكنيك وتستعمل فيها الميتيمات ولا باراي دي ميزور. كتبان ليا هي اللي كتخلي ان التكنيسيان يكون بيرفورمون، يعني عنده اون بون اكسبيريونس. اون بليس ما كاينش فيها بزاف ديال لي زانكونفينيون، فقط الوقت هو اللي انكونفينيون بالنسبه لهاد لا ميثود. لا ميثود الثانيه ميثود سيستيماتيك ولا امبيريك، ايشونج سيستيماتيك دو كومبوزون. يعني اش كنديرو؟ مثلا عندنا اخر سيستم اللي شفنا السيستم دو كليماتيزاسيون، عندنا ديسفونكسيونمون دو سيستم دو كليماتيزاسيون. مشينا اش كنديرو؟ كنحيدو الديتوندور وكنجيبو واحد جديد وكنعاودو نشوفو. الا خدم السيستم مزيان نقولو سي بون راه ديتوندور. الا ما خدمش ديتوندور، الا ما خدمش السيستم مزيان كنحيدو الديتوندور وكنعاودو نبدلوه باش ان كومبريسور، كنعاودو نخدمو السيستم. الا باقي المشكل كنقولوا لا راه المشكل ماشي من الكومبريسور. الا تحيد المشكل نقولوا فوالا راه المشكل كان من الكومبريسور. اذا هذا كنسميوه دياغنوستيك امبيريك، ولا كنسميوه كونترول اليميناتوار، يعني كتحيد لا بياس كتجيب وحده جديده. اوكي خدم السيستم مزيان، ما خدمش السيستم راه كنعاود كنحيد واحد لا بياس اخرى في هذاك السيستم، وكنبقى كنمشي مع دوك لي بياس كاملين اللي كيتكون منهم هذاك السيستم. اذا نقراو méthode systématique de remplacement de tous les composants du système.
لاحظوا هنا كنبدلو tous les composants du système en dysfonctionnement jusqu'à sa mise ou sa remise en conformité. Alors on a une méthode systématique de remplacement de tuer les composants du système en dysfonctionnement jusqu'à sa remise en conformité, jusqu'à ان داك السيستم يخدم مزيان. ماتيريال غادي نحتاجو كومبوزون ايدونتيك، مثلا كيف ما قلنا الكمبريسور غنحتاجو كومبريسور اخر، يعني ديتوندور غنحتاجو ديتوندور، فونتيلاتور غنحتاجو فونتيلاتور اخر. كومبوزون ايدونتيك سيستم اون ديسفونكسيونمون. ريسك، شنو لو ريسك؟ لو ريسك هو هاد المسألة هادي ان غادي المشكل اللي غادي يوقع هو انه الا مشينا تا غومبلاسينا ديتوندور بديتوندور اخر يقدر هذاك الديتوندور الثاني يتاندوماجا يخسر، وهذا هو المشكل، يعني غادي يقدر التكنيسيان يخلص من جيبو. شنو لافونتاج؟ كاين سول افونتاج هو لو طون باسي بوتيتر تري كور، يعني الوقت دغيا تصايب لومبان، ولكن ما فيهش اوكين كونيسونس بالنسبه لك نتايا، بالنسبه للتكنيسيان ولا سبيسياليست، اوكين كونيسونس، ما كتستافد حتى شي حاجه بهاد الميثود اللي كنسميوها امبيري. علاش؟ حيت كتحيد لا بياس وكتجيب واحده اخرى. inconvénient aucune évolution des connaissances le temps passé peut être très long. هنا كذلك بالنسبه للسلبيات يقدر يكون الوقت كتير، وبالنسبه للتكنيسيان aucune connaissance، هذا هو المشكل. troisième ميثود اللي كتعتمد على الاكسبيريونس، اللي هادي مثلا انت خدام في واحد الفيكول ا، كتحتاج دي كونيسونس، كتعيط للصديق ديالك الكولابوراتور اللي خدام معاك وكتسولو على هذاك السيستم، تقول ليه فوالا هاد السيستم انا خدام فيه، واش عندك شي معرفه عليه؟ فوالا هو كيفيدك، كيعطيك دي كونيسونس اللي كيسهلوا عليك العمليه ديال الدياغنوستيك. ميثود كونسيستون ا فير ابل ا سون فيكو، عندها علاقه بليسبري ديكيب، عندها علاقه بالناس اللي حداك، ou à celui d'un collaborateur utilisant l'historique de la fiabilité des composants pour ne procéder qu'à l'échange de l'élément réputé peu fiable. هنا كيقول لك هذيك النصيحه اللي غادي يقدم لك هذاك التكنيسيان اللي خدام معاك، هو انه غايقول لك غتبدل غير واحد لا بياس وكم سا غادي يخدم السيستم. علاش؟ حيت داخل فيها ليكسبيريونس. فهم؟ composant identique بالنسبة للماتيريال، composant identique à celui susceptible d'être en dysfonctionnement réputé peu fiable. إذا هنا كنبدلو غير هاديك لا بياس. destruction بالنسبة للريسك destruction de l'élément، يقدر يخسر هذاك ليليمون، يعني هذا سي بوسيبل. بالنسبة لافونتاج aucune avantage aucune connaissance nécessaire، يعني ما كتحتاجش اون اكسبيريونس منك انت، يعني كتستافد من الصديق ديالك. لو طون باسي بو اتر تري كور، يعني الوقت اللي غادي تصايب فيه هذاك لومبان غادي يكون قليل. روندومون ميور روندومون، دغيا غادي تصايب هذيك الطوموبيل كيدخل في الروندومون ديال الشركه انه عندها لي تكنيسيان بيرفورمون دغيا كيصايبوا لي بان، كار لوتيليزاسيون دو لا فيابيليتي دي كومبوزون. شنو هو الانكونفينيون؟ بالنسبه للسلبيات aucune ايفوليسيون، ما كاينش واحد التطور دي كونيسونس ديالك انت انك ما غتستافدش. ريبريز دون ميثود دو ديبي سي بروبليم نون ريزولي، لما تصاوبش المشكل كتعاود كدير الطريقه ديالك نتايا وكتبحث بالطريقه العلميه اللي كنا شفنا، وهي هذه هي الاولى، يعني ميثود اورغانيزاسيون ريفليكسيون، يعني اللي كتعتمد على التفكير وكتعتمد على لي دوكيومون تكنيك وعلى الميتيماتر ولي زاباراي دو ميزور.